صلوا علي الظهر. لسه أوله. انت ما تقوليش كده. You're now listening to Dance in the Vanguard Productions. ما تبكيش، هذا مصير كل انسان. الموت علينا حقه ورجوع للرحمن. ربي صبر كل ميمة رحل من هضمها، خلى الغصة في القلب بعده حد ملاها، خلى ذكرياته وجع ابتسامات، خلى الناس اللي تحبه اللي مات تنسى اللي فات، خلى ماضي كبير محفور في القلب، رحل وهو صغير دي هكا اللي كتب. حرق روحه قدام امه وتحرق القلب عليه، ربي يغفر له ذنبه ويشوف الخير اللي فيه. نحكي عليه خاطرني عارف هو شنو، انسان نظيف القلب حنين، شيطان عمل له سوا. القلب حسين تعدات سنين والجرح ما يبراش، نهار وليل الدمع يسيل عزيز ما يتنساش. جالم ويكتب في همه بكلمتين يودع فيها، قال يا امي لحمي ودمي على اختي وصفاها، كأنه حس بساعته قريبة ما تبطاش. علاش الباهي في الدنيا يا دنيا ما يبقاش، هكا ربي حب ونعم بالله. ربي يغفر ذنوبنا وذنوب الناس اللي معاه. فيق يلي غافل الموت ما يشاورش، ما تقولش غدوة نتوب الغيب ما تعلمش، الدنيا كلها ما تسواش تعلاها تضيع معاها. ربي يرحمنا برحمته ويستر علينا فيها. كلامي من القلب نحكي على اللي صاير، شكت اللي فسد في الدنيا في مخي انا حاير. مادام عايشين في بلاد كل شي فيها معكوس، الحرام ولا حلال ولا حلال ولا مجنوس، مادام الاعلام كله فساد ما في حتى message غير تفكير ماسوني، حكايه طويله ما توفاش. تشوف مسلسلات افلام فيها فضايح، هكا يربي في ولادنا ب système القدر الطايح. كي تشوف صغيرك يقول في كلام ما يتقالش، كي يجي نهار يحرق روحه تفكير طايش. يا حكومة حسي بينا واعطينا مرة أمارة، حط روحك في بلاصة وما تولدوا من البخارة. واللي شعل روح النار من القهر والإهانة، شعب كله يعاني شكون فيكم مرة عانى. عايشين في قصورات واحنا في قبورات، كحضورنا كغيابنا الشعب كله مات. كثر الفساد في البلاد هذه الحرية عندكم، مش عارفين في ماشيين زعما شنو ردكم. تونس دولة حرة الإسلام دينها، تونس تحت السرة والحكومة هردينها. ما ريتش من إسلام في دولتنا محرمينها، كلام على الورقة ماكمش مطبقينها. بلاد تجارية عايشة بالحرام، حقوق وطنية ممضية بالإجرام. تحبوا كالفساد تحبوا الشعب مسطول، شايخ مش فايق تحبوه مهبول. وانهب يا حكومة واغرف بالمكفول، واعرف يا حكومة ايش معنى كلمة مسؤول. فديت كاره البلاد ما فيها شي ما يعجب، ما فيها كل فساد ما فيها كل ينهب. شكون فيكم مش يفاد شكون فيكم مش يتعذب، هذه حوال العباد صدقني مانيش نكذب. يزي ما سكتنا في بلادنا تملكنا وحقنا ما فماش، عملنا ثورة طلعت بقرة من الاخر ما سلمناش. نعيش بالصمت فقدنا برشا كلام، اما غير الوقت تسكر برشا فام. في مجتمع النفايات اكثر من العباد، في مجتمع التلوث هدك فيها الكباد. ما زلنا عايشين والحمد لله ماناش مطولين، رجوع لله. هاك تسمع هاك تشوف في برشا حكايات، كل يوم تسمع حكاية اغرب من اللي فات. كل يوم يظهر مرض ينتشر في البلاد، الحكومة شيخة تستناه في الميعاد. ما عاد وفاة الشعب حتى يرتاحوا، انتوما قضيتوا علينا تنجموا توا ترتاحوا. ربي موجود ما ينساكش يوم، يا ويلك يا ظالم من دعوة المظلوم. يا حكومة فما ربي لو يجيك نهار، ما تنساش حتى شي ما يدوم، شاشين ذنب ما عملتوه. كاين وجه ربي. انا هقول الحقيقه واللي يحصل يحصل. بديه تبقى راجل. جيزاوي الكلب دخلوه التأديب. جيزاوي ما بيدخلش تأديب. يعني هو اللي يضربني ولا اللي اتأدب؟ هو ده العدل. ميزان العدل مايل.